السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شاكرين ومقدرين الإسهامات اللي بتسهموا بها، التعليقات، التشجيع، حاجة بتخلينا نستمر أكثر وأكثر. مثل العادة ما فيني ما أسأل، أنت بتحبني؟ ما بحبك. ليش؟ حلقتنا اليوم استمرارا للحلقة السابقة اللي تكلمنا فيها على الفصل الأول من كتاب ديل كارنيجي كيف تكسب الأصدقاء وتؤثر في الناس. هذه الحلقة بتركز على الفصل الثاني اللي بيركز على 6 عوامل تجعلك محبوب وتجعل الناس تعجب بك. معكم نوفل الرفاعي في قناة أقصر الطرق. النقطة الأولى أو العامل الأول في نقاطنا الست التي تجعل الناس تحبك وتعجب بك هي الاهتمام الصادق بالناس. لا تحاولش تستجدي من الناس أنهم يهتموا فيك، حاول أنك تهتم بهم. في دراسة أجريت على المقابلات التلفزيونية وجدوا أن في خلال 500 مقابلة تلفزيونية تم ذكر كلمة أنا 3990 مرة. يقول لك أفشل الناس اللي ما يهتم بالناس اللي حوله. أيضا أنت لو تلاحظ عندما تشوف صورة خاصة بك في حفلة تخرج، إيش اللي يجذب اهتمامك بهذه الصورة؟ أول حاجة تجذب اهتمامك صورتك، أنت بتشوف أين أنت، كيف كنت، كيف كان شكلك، وبعدين تتفرج للناس لو حتى هم 1000. أول نقطة بتستدعي نظرك واهتمامك هي صورتك. كذلك إذا حاولت أنك تعطي للناس حاجة استغلالا لهذه النقطة، استغلالا لحب الناس لذواتهم، لحبهم لمن يهتم بهم، إذا حاولت أن تقدم للناس حاجة حاول تقدم فيها شيء وتظهر فيه اهتمامك بهم وإعجابك بهم وانبهارك بما يقدموه. لا تحاولش تستعرض مهارتك وقدرتك وعلمك وما إلى ذلك. الناس بينفروا من هذا الشيء. معي واحد صاحب كل شهر لازم أصحابه يجيبوا له هدايا، وبيجيبوا له هدايا قيمة جدا، بيخترعوا له مناسبات ويدوا له هدايا قوية جدا. ليش؟ لأنه كان بيهتم بهم وبيدي لهم هدايا قيمة. الناس دائما يعني بيتبادلوا هذا الشيء، اللي يهتم بنا بنهتم فيه. يقول بابليوس سايروس إننا نهتم بالأشخاص عندما نكتشف بأنهم مهتمين بنا. إذا أردت أنك تخلي الناس يعجبوا بك ويحبوك حاول تهتم بهم بشكل صادق وتنبهر بهم وتشعرهم بأنهم مهمين. نقطتنا الثانية كيف تترك انطباع جيد. بنخسر مبالغ كبيرة جدا لجل نروح نشتري ملابس ونبدو بأبهى حلة وكيف نكون وسيمين وكيف نكون جميلين وكيف يكون لبسنا مرتب، وننسى إن الابتسامة سحرها وقوتها في إبداء الانطباع الجيد أفضل من الملابس. إذا قابلت الناس ابتسم لهم وحمل ابتسامتك محبة صادقة واهتمام باللي حولك وبتشوف كيف بيكون لها أثر. يقول لك في علم التسويق موظف مبتسم بثانوية أفضل من خبير دكتوراه في التسويق وهو مكشر. مثل صيني. إيش بيقولوا؟ قال لك إذا لم تستطع أن تبتسم لا تفتح دكان. إذا في 2 دكاكين أو 3 أو أكثر من ذلك كلنا بنروح بنفضل الشخص المبتسم، الشخص الطيب اللي ملامحه طيبة. المكشر الكئيب هذا بيبعد الرزق عن نفسه ويبعد الزباين. الابتسامة رزق يا جماعة، الابتسامة رزق ومحبة. ابتسم يا عزيزي ابتسم. الكثير بيقولوا انه دائما الفعل بيتبع الشعور. اذا انت شاعر بالسعادة بتعيش السعادة، واذا انت شاعر بالتعاسة بتعيش التعاسة. لكن البروفيسور جيمس من هارفارد ايش بيقول؟ بيقول ان الفعل والشعور متصاحبان. يعني إذا بدأت بالشعور وابتسمت بفرض على السعادة أن تجي. كلنا حزننا على أمير الكويت رحمة الله عليه والسر ابتسامته. أيضا معنا يحيى سرور، عمي يحيى سرور، هذا من الناس المشهورين جدا في صنعاء في وسائل التواصل الاجتماعي. الرجل اشتهر بسبب ابتسامته وكلامه المليء بالمحبة اللي يبدو أنه صادق. نبتسم ونحمل ابتساماتنا محبة صادقة لمن حولنا وشوفوا كيف أثرها على
على الناس. الشكوى والتذمر والكشار يبعد الناس عنك 100 قدم. هل نقدر نلتزم بتحدي نمارسه أنا وأنتم؟ إن إحنا أول ما نبكر الصبح نبتسم للي حولنا، خواتنا، إخواننا، آبائنا، أمهاتنا، أسبوع كامل بنلتزم جماعة. بس نشتي بعد نهاية الأسبوع هذا تدولنا الأثر وإيش وجدتم من تغيير بعد هذا الأسبوع في التعليقات لهذا الفيديو. النقطة الثالثة، احفظ أسماء الآخرين. أي إنسان بيحب يسمع اسمه. أهم حاجة في حياته كلها، أهم من الكوكب ومن عليه، إنه يسمع اسمه. كثير من الناس يتذمروا إنه سمع اسمه غلط. يا أخي ليش قلت اسمي غلط؟ ليش كتبت اسمي غلط؟ والله ما أنا داري إيش اسم هذا. يا مرحبا، أهلا وسهلا، حيا الله سيد الناس. والله إنك حبيبي، قسما بالله والله إنك غالي فوق عيني وراسي، أنا أفدالك، حياك الله. والله ما أنا داري إيش اسمه. إيش اسمه؟ أيوة يا مرحبا يا مرحبا، أيوة على طول على طول، مالك فوق عيني وراسي. كيف ما أنساك؟ ما حد ينساك، حد ينسى نفسه، مالك أنت هنا فوق عيني وراسي حبيبي أنت. يعني أنتم دارين دائما إحنا كلنا بنواجه المشكلة هذه، بنجلس نتذكر الأسماء وندخل في مشاكل إحنا وخلق الله ونخسر الناس. بعض الناس ممكن ما يحبك يا أخي، ينفر منك لأنك نسيت اسمه. كان أحد الأغنياء معه أرنبة، والأرنبة هذه كانت كثيرة الأولاد. بعدين ما كانش في من يهتم بالأرنبة هذه والبرسيم حقها والحاجات. إيش فعل؟ صار كلم أولاد الجيران، قال لهم شوفوا الأرنبة هدت أولاد، واللي يهتم بها أكثر ويدي برسيم أكثر عاد أسمي عيالها بأسمائهم. وإن البرسيم زاد، وإن الأرنبة هي وعيالها كانوا يناموا شابعين يوميا. الرجل هذا الغني كان عنده عبقرية، استغل هذا السر، سر حفظ أسماء الناس والموظفين تبعه والعملاء وما إلى ذلك. كان يستغل هذا السر لبناء إمبراطوريته المالية. اسمع بشغف واهتمام للناس. هذه النقطة الرابعة من النقاط الستة اللي تخلي الناس يحبوك. كثير من الناس يحبوا انه يسمع لهم، واذا اختلط هذا السماع بشغف وباهتمام لكلماتهم، اذا اختلط مع مدح وثناء، يا سلام سلم، يمنحوك قلوبهم قبل ما يمنحوك كلماتهم. كان في زبون او عميل مع شركة اتصالات، كان يتصل يوميا، يتصل للشركة هذا يجاوبوا خدمة العملاء، يلعنهم ويسبهم ويرفض انه يدفع الفواتير المتأخرة عليه. المهم زيدت الامور قد لها كثير يعني، والرجال يوميا بيتصل وهات لك يا مقالعة. راحوا رسلوا له واحد، بس الشخص هذا يعني كان محنك، وصل له عنده، ما تشتي يا عزيزي؟ قال له انا كذا، انفجر فيه يعني بيشكي، وانتم كذا، وانتم خدماتكم اي كلام مدري ما هو. الرجل هذا جلس يسمع فقط، اللي ارسل اليه جلس يسمع. قال له تمام ولا يهمك، كمل. المرة الثانية جاء كذلك، قابله اليوم الثاني، جاء واستمع اليه لكل شكوى. اليوم الثالث راح سدد كل الفواتير السابقة، وشكلوا لجنة لحماية المستهلكين، والعميل هذا كان رئيسها، والموظف اللي راح لعنده كان العضو الوحيد في هذه اللجنة. كثير من الناس العظماء والبسطاء بيستدعوا الدكاترة لا لشيء إلا لأنه يشتي حد يسمع منه، يشتي يتكلم وحد يسمع. إذا أردت أنك تخلي الناس يبتعدوا عنك ويكرهوك وما يحبوكش، فما عليك إلا أنك تسوي حاجتين بس. كون اتكلم بدون انقطاع، ما تخليش أحد يتكلم. يعني لقد تكلمت ما عاد أحد يمسك السكان، أنت ماسك السكان وهات لك داعس. وإذا مثلا كنت بتسمع لصاحبك ولا شيء وجات لك فكرة معينة وتشي تقولها، اقطع الجملة اللي بيتكلم فيها وقول كلماتك. أنت تذكى منه كيف؟ من هو لما تسمع للكلام حقه؟ أعتقد كلكم ذا الحين إنكم بتذكروا الآن ناس في رؤوسكم، ناس بيسووا هذا الحاجة اللطيفة اللي بتخليهم لطيفين والناس يبتعدوا عنهم. يقول تشارلز نورثام: لكي تكون مهما يجب أن تكون مهتما. عند البدء بأي مناقشة اسأل محدثينك أسئلة يعبروا بها عن أنفسهم، عن إنجازاتهم، عن مشاعرهم، عن اهتماماتهم. زي ما قلنا في الحلقة السابقة إنه الإنسان يهتم باهتماماته وبما يرضيه وبما يزعجه وما يحبه أكثر ما يهتم بالعالم كله. لو معه ألم في رقبته، عنده أهم من 40 هزة في دولة ما ضررت بسببها هذه الدولة. دائما تذكرها، دائما في أي مناقشة حاول تسمع للناس، حاول تشجعهم إنهم يتكلموا عن أنفسهم، وبتشوف كيف بيحبوك وكيف بيحبوا
يحبوا أنهم يجلسوا معه. النقطة الخامسة، تحدث عن ما يهم الناس. كان الرئيس روزفلت الأمريكي كان لما يجي يتناقش مع الناس يتناقش مع كل واحد في مجاله وكأنه درس المجال هذا، بيتناقش والمتحدث معه كان يشعر بالراحة. وإيش كان بيفعل؟ لما سألوه قالوا لك كيف لا ما تتكلم مع الصياد بفن الصيد وبتكلم مع المهندس بفن الهندسة، كيف بتسوي؟ قال أنا لما يقولوا لي إن في ضيف بيجي لي أقول لهم ادوا لي بيانات هذا الضيف ويعرف اهتماماته ويجلس طول الليل يقرأ عن اهتمامات هذا الشخص، لكن لما يلقى هذا الشخص يتكلم عن اهتمامات هذا الشخص يشعره بالراحة ويشعره بالمحبة. استخدموا هذا وبتشوفوا كيف بيكون أثرها كبير على اللي بتكلموا معاهم وكيف بيخليهم يحبوكم. النقطة السادسة والأخيرة، أشعر الناس أنهم مهمين. من أهم الدوافع الإنسانية للسلوك الإنساني هو الشعور بأنه يعني مهم، الشعور بالعظمة. أنت اشعر الآخرين بأنهم يعني صادقين بهذا الشعور، أغذي لهم شعورهم بالعظمة. بعض الأحيان إحنا لما نسافر الخارج ونعيش مع ثقافات أخرى وشعوب آخرين تشعر بأنه يعني بيحاول أنه يبرز أمامك أنه شعبه وثقافته أحسن منك. تحصل أيضا بالأفراد، بعض الأفراد يجي حاسس أنه متفوق عليك في شيء معين، بتجلس تكارح انت وهو وتشتي تثبت له خطأ اعتقاده هذا. لو تنزل لك مائدة من السماء تثبت كلامك ما بيصدقك ولا بيقتنع، فانت حاول تدخل له من نفس المكان اللي هو بيعتقد بأنه متفوق فيه، وحاول تهتم بهذا الجانب وتفهم عنه أكثر وأكثر. أنبياء ومغيرين اجتماعيين وناس عظماء كلهم سدوا على قاعدة ذهبية: افعل للآخرين ما تريدهم أن يفعلوه لأجلك. نلخص المسألة لأجل ما نضيعش لا أنا ولا أنتم. 6 سلوكيات لو طبقناهن بنخلي الناس يحبونا وبنملك كاريزمات نجذب بها الكثير حولنا ونخليهم يحبونا. أول واحدة، أول نقطة وأول سلوك اللي هو كيف تهتم بالآخرين. اهتم بالآخرين بتخليهم يهتموا بك بدل ما تستجدي اهتمامهم بك اللي ممكن يفشل بشكل كبير جدا. طيب النقطة الثانية، اترك انطباعا جيدا عبر ابتسامة محملة بالمحبة والسرور والحبور اللي بتبذلها أو بتعطيها للمقابلين أمامك. قد تكون الابتسامة هذه تملكك قلوب الناس أكثر من لو شليت بدلة ب$300. النقطة الثالثة، احفظ أسماء الناس. من الخطأ الشائع اللي احنا بنوقع فيه وقد شفتم بالفيديو، كلنا بنغلط وما بنحفظش أسماء الناس، وهذا بيخلي الناس ينفروا مننا وبنخسر الناس من حولنا وما ندراش ان احنا بنخسر الناس بسبب هذا السبب اللي بنعتبره احنا انه حاجة بسيطة، لكن هذا سبب عميق ولازم ان احنا نعالجه، وانا اول واحد بعالجه ان شاء الله. النقطة الرابعة، اسمع للناس، اسمع بشغف وصدق، لا تنشغلش عنهم، لا تتكلم أكثر مما تسمع. حاول تسمع الناس وتشجعهم أنهم يتكلموا عن اهتماماتهم وعن كل ما يهمهم بصدق وبأريحية، واسمع واهتم لكل جزئية يقولوها، بتشوف كيف بيحبوك. النقطة الخامسة، تحدث عن ما يحب الناس السماع إليه. لا تتكلم ليش عن حاجة ما يشتوهاش الناس، حاول تتكلم عن اهتمامات الناس. حاول إذا قابلت زي ما روزفلت كان لما يقابل الناس يتكلم عن اهتماماتهم. النقطة السادسة والأخيرة، أشعر الناس بالأهمية، شبع عندهم شعورهم بالعظمة، أشعرهم بأنهم مهمين عندك وفي شعورك، وأنت بتشوف كيف بيحبوك وبتكون أنت كذلك مهم بالنسبة لهم. طيب إذا أعجبكم هذا الفصل كلموني كذلك إن احنا نستمر عند باقي فصول أخرى في التعليقات. كذلك لا تنسوش تشيروا وتشتركوا كذلك والإعجابات وما إلى ذلك. سعيدين جدا بوجودكم معنا، وإن شاء الله مستمرين ومع بعض إن شاء الله واصلين لمعرفة أكثر ولحياة اجتماعية أجمل. تحياتي.